تكونوا كاملين بخير وعلى خير وانتم كتشوفوا في هذا الفيديو هذه. انا عارفه باللي غبرت عليكم، مرات كنحط فيديوهات متابعين، مرات كنغبر مرة واحده، ولكن تيكونوا ظروف. يعني راه السوشيال ميديا تيخصها الوقت ديالها بوحديتو، خصك تعطيها الوقت كامل، تعطيها حياتك، فلوسك، معنوياتك، جسديا، كلشي. يعني السوشيال ميديا ما ساهلش. فانا حاولت انني نخصص لكم واحد الوقت ونشارك معكم اليوم ال unboxing time ديال واحد الماركات. كاينه ديال ابراق اللي هو ابراهيم القريشي، وكاين ديال iHerb اللي هو site ديال الامريكان اللي فيها les produits cosmétiques ديال l'Amérique، يعني كيجيكم داكشي original، وديال واحد الماركة brand نيو بيلا اللي مختصة غير في الصنادل والصبابط اللي مريحين، وطبعا ديال واحد التطبيق اللي معروف وغني عن التعريف وكيعجبك كاع البنات اللي هو شي ان. فانا غادي نشارك معكم هادشي كامل. اول حاجة غادي نشاركها معكم هو هذا ال box هذا ديال iHerb. هذا التطبيق اللي صراحة زوين، يعني اي منتج بغيت ناخذه، حيت صراحة في هذا الوقت ولا l'original ولا المزور بزاف، خصوصا شي حاجة للوجه اولا شي حاجة غندخلوها للذات، خاص الواحد ياخذها من بلاصة اللي موثوقة. فانا كناخذ من iHerb اولا من ياس ستايل. بعض الحوايج ما تيكونوش في واحد التطبيق كوري اللي هو سميتو ياس ستايل وكيكون في iHerb، فكناخذو بعدا تيكون مضمون وتيكون original وكل شيء. المهم ها هو ال box، انا غادي نحلو دابا معكم نقول لكم شنو خديت وكل حاجة اللي خديتها باش كتصلح. ها هما اللي خديت هاد ثلاثة ديال المنتجات وانا غادي نشرح لكم علاش. اول حاجة خديتها هو هذا راه غني عن التعريف، CeraVe هو هذا. خديت كاين انواع، كاين ديال البشرة مزيته اللي فيها الحبوب، المهم كاين اشكال وانواع. فانا خديت بالضبط ديال اللي عندهم مشاكل في البشرة بحال مثلا الحبوب، لانه هذا فيه المادة ديال salicylic acid وفيه سيراميد. هاد الجوج هادو مناسبين للبشره اللي تيكون عندهم الحبوب، لانه كتغسلوا به الصباح وبالليل كينشف لكم الحبوب مع المدة. وفيه حتى ال hyaluronic acid اللي هو عنده دور في الترطيب ديال البشرة، لانه بما انه هاد المادة ديال ال salicylic acid وال céramide كينشف لكم الحبوب، يعني راه كينشف البشرة، فدايرين معاها ال hyaluronic acid باش كتوازن لكم ما بين التنشاف والترطيب. فهذا زوين للحالات اللي عندهم الحبوب في البشرة، فهذا زوين، هذا لانه مجرب صراحة. خذوا هذا CeraVe زوين. وهذا CeraVe راه كاين هنايا، ولكن كاين مزور بزاف، فداك الشيء علاش اضطريت انني ناخذه من هذا le site ونتسناه حتى وكان يوصلني. ثاني حاجة اللي خديت هو هذا صراحة يلا غادي نجربو. هذا ال brand فلوكسي، بلاتي فلوكسيا، هذا brand فلوكسيا يلا غنجربو. هذا ديال la peau grasse les oily skin اللي عندهم البشرة مزيته، هذا حتى هو زوين. وخديت طبعا هذا ديال ال hydration يعني الترطيب، هذا اللي كيرطب، وهذا على حسب اللي قريت عليه، عمرني ما جربته mais غادي نجربو، غادي نرد عليكم ان شاء الله في الانستغرام عندي. انا غادي نحطو لكم هنايا، راه كنحط فيه ال reviews ديال ال products اللي كنجرب. المهم ها هو الانستغرام ديالي، اللي بغى يدخل عندي مرحبا به والف مرحبا، وحتى اللي ما بغاش يدخل مرحبا والف مرحبا. المهم هذا الشيء هو اللي خديت من هاد l'application ديال iHerb. انا غادي نحط لكم هنا اللوغو ديال l'application iHerb، راه كيوصل حتى للمغرب، كيوصل لجميع الدول. المهم نحطو لكم هنا باش الا بغيتو télécharger وتدخلوا وتشيكوا وتشوفوا، ما مضطرينش انكم تشريو منه، ولكن دخلوا زعما شوفوا شنو كاين فيه. وهذا دابا ثاني حاجة غنشاركها معكم هو ابراق اللي هو ابراهيم القريشي اللي كيموتوا عليه البنات. ما يمكنش العطور ديال ابراهيم القريشي ما يمكنش تجربيهم النهار الاول وما تعاودوش تاخذوهم. انا غادي نوريكم هذا ال box. شوفوا يا سلام قداش ال box، شوفوا عرفتي ثقيل، حيت خديت normalement خديت pack، دايرين واحد العروض راه ما يمكنش، دايرين عروض خيالية. المهم انا غادي نشارككم معكم بكل تفاصيله. اول حاجة هانتوما، كيجيكم بحال هكذا. هاد الورقة هادي اشنا هي؟ هادي la facture. حتى العطور كذلك فيهم المزورين، لانه وصلنا لواحد الوقت ديال ما بقيتيش عارف من المزور من الاصلي، فوليتي الا بغيتي الاصلي وتكون متاكد انك خديتي الاصلي خصك ضروري تشريه من بلاصتو. فانا مثلا ابراهيم القريشي ما كنشريش في المحلات، هناك موجود في المحلات بواحد الاسعار اللي مغرية اللي تمشي وتشريه، ولكن شكون قال لك راه original؟ طبيعة الحال هذاك السعر راه ماشي original، وبصح ملي كنشم الاصلي لا علاقة له بهذوك اللي في الحوانت العادية. فكناخذهم من le site ديالهم اولا كنشوف المحلات ديالهم ديال ابراهيم القريشي وكنمشي ناخذ عندهم. فانا هادو حيت لقيتهم سالاو في المحلات فاضطريت انني ناخذهم من le site. انا غادي نخلي لكم هنايا le site ديال ابراق اللي بغى ياخذهم، اللي بغى يدير commande، بعدا كتضمنوا حاجة originale واصلاكم. ها انتم ها هي la facture، شفتوها؟ هذه هي la facture اللي كتوصلكم من عندهم، tax invoices. وعاد هاد les box، هاد ال box الاول ها هو ديال Diamond Collection، هو هذا. شوفوا ال box، عرفتي داكشي عندهم مرتب ومنظم صراحة زوين. شو ال box ما تقدروش تلوحوه بكثرة ما هو مرتب وزوين. ها انتم شوف، انا تنقرب لكم ثلاثة ديال العطور ديال 50 ml، كل وحده ريحتها في شكل. المهم هادو حيت شميتهم ريحتهم على المسك، على شوية العنبر، على واحد العود خفيف، على الورد، ما كتحسوش به راه مجهد. الثبات ديالهم في كلشي زوين. المهم هذا اول مرة غادي نجربو. ثاني حاجة اللي déjà انا مجرباها و déjà كنت واخده منها الاحجام صغار، انا غادي نوري لكم. هذا box كبير ياك، ها انتم هادو احجام صغار. كنت شريتهم قبل وجربتهم وما يمكنش شحال واعرين. هادو ديال ابراهيم القريشي من سميتهم Earth، هادو واعرين ما يمكنش. كنت شريت box صغير وشاركته في الانستغرام، واعر واعر واعر، فعجبوني. مني سالاو ليا عاودت كومونديتهم، ولكن ماشي في هذا الحجم هذا، كومونديتهم في الحجم ديال 100 ملي اللي هو هذا. انا نوريه لكم. شوف بعدا هذا ال box هذا ديال بغيتو تديو شي حاجة cadeau هماوي لشي شي انسان عزيز اولا شي حد اولا اي حد عزيز باغا تدي شي هديه زعما كاينه زوينة ومأنتكه وانيقه، ما عليكم غير هذا. شوفوا غير ال box فاش كتحلوه، شوفوا كيفاش داير، واعر واعر، فيه هاد الختم هذا واعر. هانتوما شوف، شفتوهم كبار، ها هما دوك الصغار ديالهم اللي كنت خديت، انا نوري لكم. ها هما الصغار ديالهم، شفتوا هادو دابا راه خوا. هادو هما العطور الكبار ديالهم اللي خديت، هادو مجرباهم، هادو واعرين، هادو ما يمكنش فيهم ريحه المخمريه على الورد على المسك وخفاف ماشي قويين صراحه، وفيهم حتى العنبر واعر واعر. هادو هما les box اللي خديت من ابراق، هاد الجوج هادو. كما قلت لكم راني خليت لكم le site ديال ابراق باش الا بغيتو تشوفوا تدخلوا تجربوا، فيها اثمنه مناسبة لا علاقة لها ابدا بالسوق، لان السوق زعما كاينه يعني les pages اولا الصفحات اللي كيبيعوهم بواحد الثمن خيالي ما يمكنش. دابا غنشارك معكم واحد ال brand اللي هو معروف في السعودية ومعروف في الامارات ديال الصبابط اللي médical، كما تنقولوا الصنادل الصبابط médical مريحين على الرجل، هي brand نيوبيلا. كيجي معاه هذا، يعني ديما هذا كيحطوه، هذا واعر هذا كما قلت لكم. ها هو الصندال، شوفوا لي شوفوا لي شوفوا لي شوفوا لي واعر هذا، حتى هو راه bombé. شوفوا لي ال flexibilité كيفاش داير، مريح على الرجل. واللي واعر فيها ان هنا كتاخذوا القياس، كاينه اللي تكون رجليها عامرة ضعيفه، فهنا كتاخذوا القياس على حسب الرجيله ديالتكم. واعرة واعره. شوفوا هذا راه توب ديال الدان زوين، انا حبيت حتى اللون pink على ال nude، هادو راه حاليا راه ترند. المهم انا ما كنتبعش ترند، ولكن ملي جربتهم عجبوني زوينين، علاش لا؟ لانهم flexibles. اما كون ما كانوش flexibles واخا يكونوا حتى ترند ما عندي ما ندير بهم الا ما كانوش مريحين. المهم هادو هما اللي حاليا، علاش قلت لكم ترند؟ حيت غاليين في السوق، حيت اي حاجة ترند في هذا الوقت الثمن ديالها طالع للسما. ها هما واعرين حتى هما، راه عندهم كلشي، عندهم جميع الانواع الاشكال، عندهم اللي مسدودين. غير دخلوا بعدا غير شيكو خذوا عليها نظره وداك الشيء، وديك الساعة القرار ديالكم في الاخير. ودابا غادي نشارك معكم محبوب الجماهير ديال الشيئين، ولكن هاد المرة ماشي الشيئين ديالي، خصوصا ديال الوليدات الصغار، ديال الوليدات الصغار. شوفوا نحيد هذا وهذا، هذا ديال الكبار، لا هذا وهذا ديال الكبار حتى الاخر نشاركو معاكم، ما تبقى كله ديال الدراري الصغار. اول حاجة جبت هاد الكاسكيت، ها هو شفتوه، جبت هاد الكاسكيت. غنوريكم اللبسه ديال هاد الكاسكيت هادي، عاد باش نوريكم اللبسه. هاد les espadrilles، شوفوا كي دايرين واعرين، ال qualité ديالهم خطيره، واعر واعر واعر. شوف كما قلت لكم ال flexibilité ال flexibilité، كلشي ال flexibilité. شوف حبيت هادو. شنو خديت معاهم؟ خديت معاهم البيسه طبعا و les accessoires. نوريكم البيسه هي الاولى، عاد نوريكم les accessoires. شوفوا لي خديت هذا، شوفوا التوب واعر، شفتوه. خديت هذا short، التيشيرت ديالو صراحة والثوب، ها نتوما انا كنقرب لكم زعما باش تشوفوا. ها خديت التيشيرت وهذا داك ال sac اللي كيتلبس مع التيشيرت، ما غاديش يقدني mais bon، المهم بحال هكذا، يعني حتى كيتلبس عادي يبان لكم بحال هكذا مثلا، بحال هكا، شفتوا واعر هذا بحال une banane. هاد البيسه خديت معاها هاد les accessoires puisque انه فيه هنايا البالون، درت le thème ديال البالون حيت كيموت على شي حاجة سميتها الكره، فقلت علاش لا ما نديرش له le thème ديال الكره. هادي خديت له هادي واعر، هاد السنيسله ديال الكره codasse مع الكره، تبدلش ابدا اللون ديالها، راه بحال النقره. هادي le thème ديال الكره درتها له في الكاسكيت وفي السنيسله وفي هادي كتجي بحال هكذا، فيها المكانة وال gourmette. هانتوما هي الكورميطه وها هي ال montre. شوفوا لما نحلها، شفتوا. دابا le thème اخر ديال le bébé، ها هو. اشنو خديت؟ خديت هاد البيسه هادي ديال الجين، صراحة حبيت ال qualité، حبيت ما يمكنش، انا تيحمقوني هادشي ديال الوليدات الصغار. شوفوا شوفوا هانتوما انا نقرب لكم، شفتوا الثوب واعر واعر الثوب. وهادي خديت le thème ديال nounours، شوفوا لي البيسه واعر واعر. Le thème ديال نونوس درتها له في الصنداله ودرتها له في الكاسكيت. شوفوا لي الصنداله، ها هو نونوس، شفتوه واعر. Flexibilité، toujours ال flexibilité. شوفوا واعر. والكاسكيت طبعا باش نكملوا le thème ديال نونوس. هانتوما شوفوا لي الحلاوه، شوفوا لي ال cuteness، واعر واعر، حبيت. شفتوا؟ وهاد الجوج اللي قلت لكم غنخليهم حتى الاخر غنوريه لكم. عندكم هذا، البنات اللي كيديروا التشقيقه للشعر وكيبقاو يدوروا السلوفان، فيعني كنبقاو نديروا السلوفان وداكشي، فهذا pratique. ها نتوما كنديروا السلوفان ولا papier aluminium على حسب. ها هو هذا déjà فيه الالومنيوم، يعني ها هو سواء كتشقوا شعركم، سواء انكم بغيتوا تصبغوا شعركم، عوض انكم ديروا الزيف وكتخسروه، ها هو هذا قاضي غرض. نتوما شفتوا هذا حبيته زوين. وثاني حاجة خديتها هو الزيف، عرفتوا بحالاش؟ بحال زيف حياتي. دابا زيف حياتي كنلبسوه وكنبقاو نديرو ديك هكذا، وحنا كنبغيو هذيك تبقى مطلوقه هنايا، فما كتكونش معقودة، كتبقى مطلوقه هنا فكيبقى يتحل. هذا pratique، انا غنخلي لكم التصويره ديالو هنا باش تفهموا زعما شنو. ها نتوما شفتوه كيتلبس بحال هكا، ها هو كيتلبس، وهذا كتجيبوه من هنا، يعني هنا تيكون déjà مربوط هنا مخيط في هذه البلاصة. انا غنقربوا لكم باش تعرفوا. شوفوا، شفتوا ال design اللي فيه واعر، فيه هاد اللعيبات، هذا دونتيل، شفتوه واعر زوين كيهنيك. مع انا ملي كندير زيف حياتي ما كنبغيش نعقدو، كنبغي يبقى طايح، فهذا هو اللي ينفعني، لان زيف حياتي كيبقى يتحل ليا. فهذا حبيت، انا خديته غير في الكحل باش نجربو، mais دابا ملي حبيته وجربته وعجبني غادي ناخذو في الالوان nude اللي غادي يجيو مع كلشي. المهم هادو هما المشتريات كاملين اللي وريتكم وشاركتهم معكم بدقه، وكل حاجة غادي نخلي لكم كما قلت لكم، غنخلي لكم هنايا التطبيقات عاوتاني مرة ثانية ديال iHerb وديال نيوبيلا وديال ابراهيم القريشي. اما شي ان راه معروف، ولكن تا هو نحط لكم علاش لا. المهم نتمنى يكون هذا الفيديو هذا عجبكم واستفدتوا منه شي حاجة جديده، او اكتشفتوا شي تطبيق جديد بحال iHerb اللي ما عمرهم ما سمعوه، او مثلا ابراق اللي ما عمرهم ما سمعوه، او نيوبيلا. المهم تكون شي استفاده نكون وصلتها لكم. نتمنى يكون الفيديو عجبكم، ونتلاقاو في فيديو اخر ان شاء الله.